بسم الله الرحمن الرحيم. نشوفو غادي نشوفو ان شاء الله الغوسيكلاج ديال الطونير 55 ا ولا سي او كما كتشوفو هنايا سي او 255 ا. دونك نديرو ان غوسيكلاج ولا ماشي غوسيكلاج، نديرو ريكونديسيونمون بروفيسيونيل. في هاد الريكونديسيونمون بروفيسيونيل واش غنديرو؟ غنبدلو لي بياس اللي هما ديجا utilisaو d'autres pièces اللي هما نوف. باغ اكزومبل نشوفو هاد لا بياس هادي، الدكتور بلاد هو ديجا حليتو، هو تشوفو فيه غنبدلوه مع لا راكليت مع الدكتور بلاد هذا راه جديد، هو شوفو فيه مازال ما حيدتوش من الطوني، هو باقي هنايا. غنبدلو هاد لا بي سي ار حتى هي، دونك غنبدلو الدروم نعطيكم اكزومبل دروم، اكزومبل ديال الدروم. الدروم هو هذا القديم ديالها اللي كان فيه، نديرو فيها دروم جديد غنوريه لكم بعد ان شاء الله بسم الله. دونك شنو اخر غادي نهضروا على لا بودغ. دونك لا بودغ كاينه بجوج اشكالات، كاينه هاد لا بودغ اللي هي شيميك كنخدموا بها حنايا، وكاينه لا بودغ فيزيك ما كايناش عندي في لاتولي ما كنخدموش بها. لا بودغ فيزيك هي لا بودغ ديال لاشين، ديك لا بودغ كديرونجي لي زامبريمونط بالنسبه لي الفور ديالهم كتكون حرشه شي شويه كتقطع الفور. يعني الانسان تيبدا يخدم بالطونر ديال الشينوا ولا مغوسيكل بلا بودغ فيزيك شويه شويه تيتقطع على الفور، كيتقطع كيتبوزيه كيتقطع ومن بعد لامبريمون صافي كتخسر. دونك غادي نبداو ان شاء الله باذن الله الغوسيكلاج الريكونديسيونمون، غادي نبداو باذن الله ايطاب باغ ايطاب. دونك غادي نبداو بليطاب ديال النيطوياج، غادي نيطويو هذا الكونتينر هذا من الزبل من الوسخ، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش البروسيدور ديال الريسيكلاج. غادي تشوفوها جديده، الكارطون ديالها بي ار هي هادي هي. دونك شوفوا هما هادو لي بي سي ار، واحد الوحده من هنا. اون فا لانستالي ايسي. دونك كنشوفوا معايا لي دروم كاين جوج اشكالات، كاين هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل هذا، كل واحد تيدير الشكل اللي عجبو. انا كنفضل بطبيعه الحال هاد الشكل هذا لحقاش هو مزيان، لا بارتي سوبيريور ديالو مزيانه هاد الصفر. دونك بروسيدور غنانستاليو دروم من هادو غنركبو هنايا، من بعد غندوزو لهاد لا بارتي ديال لو كونتينر كي كونتيان لا بودغ. دونك غادي ندوزو لا بارتي لا دوزيام بارتي ديال الطونير بوغ شونجي كما قلت لكم. هاد لا راكليت هادي لو دكتور بلاد هادي غنبدلوها ان شاء الله باذن الله، نبدلو هاد لابارتي هادي لحقاش هاد لابارتي واخا تلقاها باقا خدامه، الا عطيتيها لو كليون وهي ما بدلتيهاش غادي تخسر، تطبع واحد 100 ورقه ولا 200 ومن بعد تخسر تعطي الوسخ. دونك on va procéder لهاد لابارتي هادي شونجمون. لو دكتور بلاد انستالي بلاصتو، حطينا في البلاصه ديالو بدلناه درنا واحد جديد. القديم هو هذا القديم. الصونات ديالنا هو واجد بفضل الله، هو واجد. دونك الي كومبلي. بقاتنا لابيس اللي بقاتنا ان شاء الله غنصاوبوها حتى هي باذن الله، وندوزو للتيست باش نشوفو التيست لامبريمون. دونك هادي لاباج دو تيست نتوما كتشوفوها. دونك لو طونير مازال ما بدلناش فيه لابيس، عاد نبدلو فيه لابيس. لا كاليتي يعني لا كاليتي مزيانه بحال لوريجينال با بروبليم. التيست شوفوها مزيانه، دونك امبريسيون مزيانه بحاليه مزيانه، ما كاينش لا بوسيه لا حتى حاجه. باقي امبريمينا لاباج ابري لو شونجمون د لابيس كما كتشوفوا. ها هي حتى لو طونير 100%.
ليثيوم. كاينه واحد الحاجه دونك غادي نوريها لكم اللي ما ذكرناش، هو بالنسبه لابودغ. سي ان برودوي شيميك اللي هو توكسيك، يعني الناس اللي تيديروا الغوسيكلاج بطريقه عشوائيه كنصحهم ما يديروهاش الا ما كانش عندهم ماشين الغوسيكلاج اللي هي هادي. ميمكنش عندهم لا ماشين سي با لا بين باش يديروها، سينو غادي يتسمموا حتى داك البلاصه اللي كيديروا فيها الغوسيكلاج. هاد الغبره كطير في كل بلاصه، كطير كتمشي كتشتت. وشنو تيوقع يعني الانسان داك لونفيرونمون ولا ديك لا شومبر فاش يدير الغوسيكلاج الا ما كانش عنده لا ماشين كيبقى يسم في ديك الغبره يوميا، كيشم فيها يوميا. هذيك الغبره ما كتبانش بالعين، راه رقيقه لحقاش سون دي ميكرو. لا بودر سون دي بارتيكول كي بو سو ميزوري بار دي ميكرو. داكشي علاش ناكد عليهم يحاولوا الناس الانسان ما يضرش راسو ويعمر الطونير وهو ما عندوش لا ماشين ديال الغوسيكلاج. نحاول ما يديرش هاد العمليه هادي، ما يديرهاش.